اهلا، كي بخير؟ لبس عليكم. واخا مسحت story، كلشي كيسولني ما كنتي كتبكي، ما كنتي كتبكي. واخا ما بقيتش كيفاش نشرح لكم، ولكن ما بقيتش باغا نعاود المشاكل ديالي في ال social media، حيت كل واحد ربي اللي عالم به، كل واحد وراسو ضار، وكل واحد فهمتي، يعني ما كاينش شي واحد فينا هاني، كل واحد فينا عنده المشاكل. وانا ما كنتش باغا هذيك التصويره اللي لحت وندمت حيت لحتها ومسحتها، دازت واقيلا شي ساعة ومسحتها وشافوها الناس، تبارك الله، شافها شي 70,000 واحد. وجيت نشرح لكم حيت، ولكن نشرح لكم بطاقة ايجابية ماشي بالبكا والشكا، حيت كنت باغي ندير story وشي حاجة داخل فيا كتقول لي لا، ما ديريش ستوريات كتبكي، حيت غتبقاي في الناس. ولكن الطاقة السلبيه، انا ما بقيتش باغا نبارطاجي معكم الطاقة السلبيه. بغيتكم تشوفوا في ستوريات ديالي تضحكوا، تفوجوا، تخرجوا معايا. كنتي مقلقه، ما تهزيش اختي التليفون، ما ديريش لي انا الطاقة السلبيه. واش انا عندي الطاقة السلبية وجيتي ديري لي الطاقة السلبيه؟ لا. داكشي علاش. المهم، غنعاود لكم اشنو طرا بالضبط. بابا دار كسيده، ضربات واحد السيده. و المهم، انا نعاود لكم في الاول، من الاول. جا بابا، مالك ما مالك، درت كسيده، كله محرود، كروستو اوتوماتيك كاملة تهرسات، كلها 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 كلها. انا ما شعرتش براسي تا بديت كنبكي، حيت بابا مسكين مشلول. اول حاجة بعدا هذه، اول حاجة بابا مشلول. ثاني حاجه، ملي غتضرب وحده وغتهرب، فهنا ما كاينش الانسانيه، ما كاينش بزاف الحوايج. هادشي اللي كنت كنقول في الاول، فهمتي؟ انا عاد بالي السيدة ضرباتو وهربات. بلاتي نحل غير هادي. انا عاد بالي السيدة ضرباتو وهربات. واخا هنا مزيان. مشينا البلاصة فين دار بابا كسيده. المهم، مشينا بعدا عند ال gendarme، مشينا للبلاصه اللي دار فيها بابا كسيده. مشيت انا وخويا وبابا وماما، دقينا على واحد السيده. المهم نكمل لكم. دقينا على واحد السيده، عندها الكاميرا. السيدة تعاملت معنا زوين، واحد السيدة كبيره، تكون عندها شي 58 بحال ما هكاك. السيدة حلوه، ظريفة بزاف. عطاتنا الكاميرا، شفنا الطوموبيل اش من نوع، صافي حتى لهنا مزيان. ولكن ما شفناش ال matricule حيت ما كانتش باينة مزيان في الكاميرا. نكمل لكم. جاتني appel، ما كانتش باينة ال matricule. صافي، جلسنا بحال ما هكا شويه، ما يصوني ال gendarme: الو، جيو، راه السيدة اللي ضربت باباكم جات. مشينا، السيدة تكون عندها ديك 26 بحال ما هكاك. انا ما عرفتش علاش، ولكن ما عرفتش كيفاش ما غوتش عليها، ما عايرتها، ما والو، حيت ما عرفتش كيفاش ما حطيت راسي في بلاصة السيده. ماشي سيده، دريه عندها ديك 25 عام، 26 عام، مسكينه ايدها مقطعه، تكون وقعت لها مسكينه شي حادثه، ايديها مقطعه مسكينه. المهم، نحيدو حنا ضربات بابا داكشي، انا بقات فيا، فهمتي؟ يعني يلا عندها 24 عام ولا 25 عام، يديها مقطعه. مالكي ما مالكي، علاش ضربتي هاد السيد؟ لا لا، راه هزيتو ومشيت، كنت خايفة ولا ما عرفتش. المهم صافي، في الاول وخويا ما كانش باغي يسمح، mais انا نتوما عارفيني، حيت الدنيا كدور، وكيف ما هي زعما ضربات بابا، نقدر انا شي نهار نكون، حيت هذه accident، كتسمى accident، يعني ماشي ضرباتو بالعمد، واش فهمتوا؟ صافي، بقينا مني ما منك، مني ما منك. صافي، بابا سمح ليها، قال لها بنتي هو بابا هو بقى فيه الحال في حاجة وحده، فاش هربات، واش فهمتي؟ فاش هربات، زعما ما قالت ليه لا مالك لا ما والو. صافي، غير عاونوه الدراري، هزوا بابا في كروسه. صافي، انت كسيريتي، وداك الشيء كان باين في الفيديو، يعني في الكاميرا باين، حيت السيدة اللي عطاتنا الكاميرا عطاتنا الفيديو، باينة هي مع بابا جلس في كروستو وهي كسيرات، بغا غير كسيرات. هاد الشيء هو اللي بقى الحال في بابا. صافي، هادشي اللي كاين، غير باش تعرفوا باللي ربي كبير، واش فهمتوا؟ ربي كبير. وانا ما نبغيهاش لا لبابا، ما نبغيهاش لا حتى هي، واش فهم؟ شي حاجة ما كيفاش غنشرح لكم، ولكن صافي، نتوما راكم فاهمين كلشي. والفضل كله كيرجع لل gendarmes ديال المنصوريه، هما اللي وقفوا معنا في كل شيء، هما اللي دوا مع السيدة اللي عطاتنا كاميرا، التسجيل ديال الكاميرا، هما اللي داروا كلشي، وقفوا معنا صراحة واحد الوقفه. شوفوا، انا اصلا بلا ما نشكرهم، ال gendarmes ديال المنصوريه كيديروا خدمتهم مزيان، والدراري كاملين صراحة ظريفين ووقفوا معايا واحد الوقفه، فهمتي؟ اصلا هما كيديروا خدمتهم زعما، واش فهمتوا؟ وصافي، هادشي اللي كاين. يعني كون ما كانوش هما راه ما كنا اصلا انا السيدة تقدر تقول لك ما كاينش كاميرا، يلا هضري معاها، مش بحال جا عند ال gendarme راه فهمتي؟ يعني كون ما كانش زعما ديك السيدة ما غاديش نعرفوا هي شكون، ما نعرفوش الطوموبيل، ما نعرفوا حتى شي حاجه، واش فهمتي؟ داكشي قلت لي الهضرة حيت ما تنعرفش نهضر في ستوريات بزاف، ما كنعرفش نعاود، نتوما عارفيني. الفضل كله صراحة كيرجع لل gendarmes، اقسم بالله. صافي، هادشي اللي كاين. الحمد لله على كل حال ان بابا ما طرا ليه والو، غير تحرد في يديه شويه. تاني حاجه، اي حاجة جات من عند الله مرحبا بها واخا تكون خايبه. كل ما يصيبنا الا ما كتبه الله لنا، يعني اي حاجة طرات لنا في الدنيا ربي اللي مكتبها، فهمتوا؟ وصافي، الحمد لله على كل حال. السيدة تقدر تكون ما ربانا هربات، واش خافت، واش دهشرات، هي بنت بحالي بحالها، ما تعرفي اش كاين، واش فهمتوا؟ صافي، حتى هي الله يسهل عليها. راه عندها خويا دق عليا الدق، واش فهمتوا؟ صافي، الحمد لله على كل حال انه بابا ما طرا ليه والو، وهي حتى هي مسكينه راه يديها، فهمتوا؟ يعني فهمت، يعني بنادم تحط راسك في بلاصه، واش فهمتوا؟ راه الدنيا كدور، راه اليوم عليا وغدا عليك. خلاها واحد المثل نعاودو لكم في story الجاي، story غيسالي. خلاتها جداتي، قالت لك البلاصة اللي فيها الظل غيجي ليها الشمس، والبلاصه اللي فيها الشمس غيجي ليها الظل. واش فهمتوا هذا المثل ولا ما فهمتوش؟ يعني الدنيا دواره. بحال ما قال لها بابا، قال لها غادي نسمح لك حيت انا عندي بنتي، صافي. وبابا قال لها خسائر ماديه، قلت لها لا اختي، انا ما تخلصي لي حتى شي حاجه. صافي، الله يسهل عليها حتى هي، وحتى هي عندها بنت، وحتى هي ربي اللي عالم بها. وصافي، هادشي اللي كاين، والله يسهل على الجميع. صافي، وهذه كتسمى accident، غير غلط صغير دارت انها مشات، ولكن صافي، واش فهمت؟ يعني احنا انسان والانسان ما معصومش من الغلط. خويا لا، خويا ما بغاش يسمح لها، قال لك لا، اللي دار الذنب يستاهل العقوبه، وبقى خويا داوي حيت خويا قاصح. وصافي، هادشي اللي كان، انا عاودت لكم غير باش نتوما تعرفوا، وصافي.